سيد الاستغفار أن يقول العبد: اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. هذا لفظ الاستغفار. عقب عليه صلوات الله وسلامه عليه بقوله: فمن قالها في النهار موقنا بها ومات قبل أن يمسي دخل الجنة، ومن قالها في المساء موقنا بها ومات قبل أن يصبح دخل الجنة. يحمل معان عظيمة. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، هذا التوحيد. خلقتني وأنا عبدك، والمعنى لم يخلقني أحد غيرك ولم يخلقني أحد معك، فأنا أوحدك لأنه لم يخلقني غيرك، ولا أشرك بك لأنه لم يكن معك شريك يوم أن خلقتني. خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك، ثم يظهر ضعف الإنسان وعجزه ما استطاع.